عرفت ذا مين؟ عرفت منه الديك ذا؟ شي يبي يطلع يوم شافني. ايه سبحان الله. لا قالوا البهيمة تعرف او الحيوان يعرف راعيه من الصوت. شي لما سمع صوت يبي يطلع. ايه كنت هناك معزز مكرم مسيطر على منطقة وهي محبوس. لا اخوي لك كم من يوم 4 ايام هنية دور هنية. بعد 4 ايام فك نشف كذا. طبعا عندي غنم هنا تشوفون. قلت بعد 4 ايام فك شو عشان كذا خليه يطلع. ليش؟ عشان نظف المزرعة. ياكل النمل ياكل الحشرات. هو مش اخوي يشغله النمل هناك تشوفون. هذه صراحته. يقول النمل شغلني هنية وذن وذن. فعشان كذا شرى الدجاج وعطيت الديك عندي. منها بيض منها نظف المزرعة. انا وريته. انا قلت عندي هو عاد اخوي يعرفني من سنين طويلة انه عندي دجاج والمزرعة من غير تنظف. ما شاء الله ترى نظيف من النمل. قلت 4 ايام خليه نية وبعد خلاص افتح الباب لحن خله يا صناك يرجع باذن الله. حمير خويك فاقدك تدري ما فقدتك. مسيطر على المنطقة هناك هو. لا وجو اثنين اصدقاء بعد. لا صح لحقوا على واحد منهم. جاء واحد من جديد. ايه شي يدور فتحة فوق بيض نار. ليه راحت ايامك يا دويك. لكن لا بعدين بيرجع له بعدين ان شاء الله. مستقبل العلم عند الله. لان اخوي كل سنة راحت يشد دجاج واعطيه من ولا اعطيه من دجاجي بعد 3 شهور 4 شهور 5 شهور يمل منه يقول تاخذها. وهذول 10 دجاجات واديك.